جاءت كأس العالم 1938 في فرنسا، وأوروبا تتجه إلى حرب عارمة. استمر البريطانيين في مقاطعتهم، وانشغل الأسبان بسبب الحرب الأهلية، وانسحبت النمسا بسبب وقوعها تحت الاحتلال الألماني أو ما يعرف بحلف الأنشلوس. البطولة التي انطلقت في 1930 بالأوروغواي ثم بعد ذلك في إيطاليا 1934، كان من المفترض أن يستمر مبدأ المداورة وتعود مجددا إلى القارة الأمريكية، إلى أن التصويت في اجتماع على هامش أولمبياد برلين 1936 ما بين فرنسا والأرجنتين تم التصويت فيه لصالح البلد الأوروبي، مما تسبب بغضب وإعلان المقاطعة من الأرجنتين للبطولة، وتضامن معها كل اتحادات الدول الأمريكية مثل المكسيك والولايات المتحدة والأوروغواي وكولومبيا وغيرهم، باستثناء البرازيل وكوبا. في تصفيات كأس العالم 1938 تأهلت 4 منتخبات دون تصفيات بسبب انسحاب خصومهم. رومانيا تأهلت بسبب انسحاب مصر، واندونيسيا بعد انسحاب اليابان، وتأهلت البرازيل وكوبا بعد انسحاب منتخبات القارة الأمريكية، تضامنا مع الأرجنتين الغاضبة لعدم منحها استضافة البطولة. أما البقية جاء تأهلهم على النحو التالي: في المجموعة الأولى تأهلت ألمانيا والسويد على حساب فنلندا واستونيا. في المجموعة الثانية استطاعت النرويج التأهل لأول مرة، وهي التي قدمت مستوى مبهر قبل سنة في أولمبياد برلين، لكن التأهل جاء صعبا أمام جمهورية إيرلندا بعد فوز في الذهاب 3-2 وتعادل في الإياب 3-3. وفي المجموعة الثالثة استطاع رابع أولمبياد برلين من الوصول إلى كأس العالم بعد أن هزم بولندا منتخب يوغوسلافيا ذهابا في وارسو 4-0 وخسر في بلغراد 1-0 ليتأهل لأول مرة لكأس العالم. وفي الرابعة انسحبت مصر من مواجهة رومانيا. أما في الخامسة ومن مباراة واحدة في أرض محايدة فاز في ميلان المنتخب السويسري على البرتغالي 2-1. وفي المجموعة السادسة هزمت اليونان منتخب فلسطين ذهابا وإيابا، ثم واجهت منتخب هنغاريا لتحديد المتأهل، مع العلم أن فلسطين كانت تحت الاحتلال البريطاني، لذلك كان لاعبي المنتخب من جنود الإنجليز ومستوطنين اليهود. وفي المباراة الحاسمة اكتسحت هنغاريا اليونان في بودابست بنتيجة 11-1 ليكون التأهل من نصيب هنغاريا. وفي السابعة وبعد التعادل ذهابا في صوفيا 1-1 اكتسحت تشيكوسلوفاكيا منتخب بلغاريا بنتيجة 6-0. وفي المجموعة الثامنة وبعد أن تجاوزت لاتفيا جارتها ليتوانيا تواجهت مع النمسا في فيينا في مباراة انتهت لصالح النمسا بنتيجة 2-1. وفي المجموعة التاسعة والأخيرة صعدت هولندا وبلجيكا على حساب لوكسمبورغ. وفي باريس وفي الخامس من شهر مارس أقيمت قرعة البطولة. حامل اللقب إيطاليا في مواجهة النرويج، البرازيل بولندا، هنغاريا اندونيسيا، السويد النمسا، بلجيكا فرنسا، تشيكوسلوفاكيا هولندا، سويسرا ألمانيا، رومانيا كوبا. وبعد ذلك بأسبوع قامت ألمانيا بضم النمسا بما يعرف بحلف الأنشلوس في 12 من مارس 1938. وحينما جاءت البطولة بعدها ب3 أشهر تم استبعاد النمسا منها.
كان من المفترض أن تستضيف 10 مدن مباريات البطولة، لكن تم استبعاد مدينة ليون لأنها كانت مكان إقامة مباراة النمسا والسويد. في المباراة الافتتاحية على ملعب حديقة الأمراء في باريس، تواجهت ألمانيا المدعومة ب5 لاعبين من المنتخب النمساوي بعد احتلالها ضد منتخب سويسرا، لذلك التوقعات كانت تصب في مصلحة الألمان. تحت إدارة الحكم البلجيكي جون لانغينوس الذي سبق وأن أدار مباريات في كأس العالم، أشهرها المباراة النهائية عام 1930. وبعد 90 دقيقة كانت ندية بين الفريقين انتهت بالتعادل 1-1. وفي الأوقات الإضافية طرد الحكم البلجيكي اللاعب الألماني هانس بيسر، لكن هذا لم يغير شيء وانتهت المباراة بالتعادل ب1-1. وتم تحديد 9 يونيو موعدا لمباراة الإعادة. وفي اليوم التالي لعبت 6 مباريات في ستراسبورغ وعلى ملعب دينامينو. تواجهت البرازيل وبولندا، وكانت الأنظار على المهاجم البرازيلي لينيداس دا سيلفا، والذي كان يعاني قبل المباراة بالتهاب في الأذن. ومن المصادفة أيضا أن الهداف البولندي فيلموفسكي يعاني من ألم في الأسنان، لكن هذا الأمر لم يمنعه من تسجيل الأهداف. سجل فيلموفسكي 4 ولينيداس 3 في مباراة امتدت إلى الأوقات الإضافية سجل فيها 11 هدف، سجلت منها البرازيل 6 لتتأهل إلى دور ربع النهائي، ولأول مرة تتجاوز البرازيل الدور الأول من كأس العالم. في لوهافر على الملعب البلدي، بدأ وصيف النسخة السابقة منتخب تشيكوسلوفاكيا مشواره أمام هولندا، وبعد معاناة فاز التشيكيين بعد وصول المباراة للأوقات الإضافية بنتيجة 3 دون مقابل، وكان هداف كأس العالم السابقة أولدريتش ندري قد سجل الهدف الثالث. في مرسيليا على ملعب الفليدروم بدأ المنتخب الإيطالي حملة الدفاع عن لقبه، وكانت المهمة صعبة في مواجهة النرويج والذي سبق وأن واجهه في نصف نهائي أولمبياد برلين قبل عامين، وكانت تضم تشكيلة إيطاليا 3 لاعبين فقط من الذين أحرزوا كأس العالم السابقة، وهم مياتزا ومنزيليو وفيراري. وبهدف فيولا في الأوقات الإضافية فاز الطليان بنتيجة 2-1. وعلى ملعب كولومب الأولمبي في باريس لعب البلد المنظم في مواجهة بلجيكا، ومن الدقيقة الأولى تقدمت فرنسا عن طريق فينانتي، وفي الدقيقة 16 سجل نيكولاس الثاني، لكن الشوط الأول انتهى بنتيجة 2-1 قبل أن يعود نيكولاس ويسجل الثاني له والثالث لفريقه في الدقيقة 69 ليحسم الأمور لفرنسا. وعلى ملعب الفليدروم البلدي في ريم لعبت هنغاريا مباراتها ضد اندونيسيا، والتي كان اسمها جزر الهند الشرقية الهولندية بسبب وقوعها في تلك الفترة تحت الاحتلال الهولندي، نتيجة تكفل فرنسا كدولة منظمة بتكاليف الفرق المشاركة من سفر وإقامة. أبدى عدد كبير من الصحف المحلية امتعاضه من دعوة اندونيسيا للبطولة لأن تكلفته كانت الأعلى، مبلغ 400,000 فرنك فرنسي. وبعد الخسارة من هنغاريا بنتيجة 6-0 تهكمت إحدى الصحف وقالت: كل دقيقة من أصل 90 دقيقة لعبها الفريق الآسيوي كلفت اللجنة المنظمة تفاهة قيمتها 4500 فرنك.
وعلى الملعب البلدي في تولوز واجه المنتخب الروماني خصمه الكوبي. المباراة كانت جميلة وانتهت 3-3 بعد الأوقات الإضافية. وبعد 4 أيام في 9 يونيو لعبت مباراة الإعادة على نفس الملعب. وقبل المباراة فاجأ الحارس الكوبي كارباخاليس مدرب منتخبه بأن اعتذر عن المشاركة ليتفرغ للتعليق على الإذاعة الكوبية. وفعلا تم الزج بالحارس الاحتياطي خوانيرا وفازت كوبا بنتيجة 2-1. وفي نفس اليوم وفي مباراة إعادة أخرى وعلى ملعب حديقة الأمراء في باريس كانت بين ألمانيا وسويسرا. تقدم في الشوط الأول الألمان بهدفين قبل أن يقلص السويسريين الفارق. لكن تعقدت الأمور لسويسرا بعد إصابة مهاجمهم جورج إيبي قبل نهاية الشوط بعد اصطدامه في القائمة وخروجه بعد ما أغمى عليه. وبما أن النظام في ذلك الوقت لا يسمح بالتبديل دخلت سويسرا الشوط الثاني ناقصة العدد. وبعد بداية الشوط الثاني ب13 دقيقة تحامل إيبي وعاد إلى الملعب وساهمت عودته بقلب النتيجة إلى 4-2 وتحقيق سويسرا مفاجأة غير منتظرة بأن أخرجت الألمان من البطولة. وكان إيبي قد صنع الأهداف الثلاثة بعد عودته. لتصبح مواجهة ربع النهائي على النحو التالي: إيطاليا حاملة اللقب في مواجهة المستضيف فرنسا، هنغاريا في مواجهة سويسرا، البرازيل في مواجهة وصيف النسخة السابقة تشيكوسلوفاكيا، السويد والتي تأهلت مباشرة بعد انسحاب النمسا في مواجهة مفاجأة الدور الأول كوبا. على ملعب باركليسكيو في بوردو وفي مباراة حضرها أكثر من 20,000 متفرج جرت معركة بين البرازيل وتشيكوسلوفاكيا طرد على إثرها 3 لاعبين، 2 من البرازيل و1 من تشيكوسلوفاكيا. معركة بوردو بدأت بطرد زيزي بروكوفيو في الدقيقة 14 بعدما ركل 2 من لاعبي الخصم. ورغم النقص العددي تقدمت البرازيل عن طريق هدافها ليونيداس، وفي الدقيقة 65 عدلت تشيكوسلوفاكيا النتيجة عن طريق أولدريتش ريدلي من ركلة جزاء، إلى أنه غادر بعد ذلك المباراة بعد أن كسرت قدمه. وفي الدقيقة 89 تم طرد دياريا من تشيكوسلوفاكيا وماتشادو من البرازيل إثر اشتباك بينهما. وفي باريس وتحديدا على ملعب كولومب الأولمبي التقى المستضيف فرنسا بحامل اللقب إيطاليا. وحينما وجد حكم المباراة البلجيكي لويس بيرت أن الفريقين دخلا بزي متشابه في اللون وهو الأزرق، أجرى قرعة بينهم ليحدد من يبقى على زيه، وجاءت من صالح الفرنسيين ليضطر الطليان للبحث عن زي لدى عمال الغرف ووجدوا لديهم اللون الأبيض والأسود. في هذه الأثناء أجرى مسؤول في الاتحاد الإيطالي مكالمة لموسوليني والذي أشار عليهم بلبس الأسود، وهي المرة الوحيدة في تاريخ إيطاليا التي تلبس فيه الأسود. وفي ال10 دقائق الأولى أصبحت النتيجة 1-1 بعدما تقدمت إيطاليا أولا. في الشوط الثاني بانت الفوارق الفنية بين الفريقين ليسجل سيلفيو بيولا هدفين وتنتصر إيطاليا 3-1. وعلى ملعب فيكتور بوكيه في مدينة ليل للمرة الثانية على التوالي تسقط سويسرا في ربع النهائي، لكن هذه المرة الأولى لهنغاريا التي تصل فيها لنصف النهائي في مباراة انتهت لصالح هنغاريا 2-0 توزعت على الشوطين. وفي أقصى الجنوب الفرنسي وفي مدينة أنتيب تحديدا لعبت مواجهة السويد وكوبا، وهذه المرة لم يكن لدى الحارس الكوبي كارباخاليس مهمة إذاعية للتعليق على المباراة، لذلك تواجد في التشكيلة لتنتهي لصالح السويد 8-0. وفي 14 يونيو وفي مدينة بوردو جرت مباراة الإعادة بين البرازيل وتشيكوسلوفاكيا، والتي كانت مختلفة عن المباراة السابقة بعدما خلت من أي ألعاب خشنة وعنيفة. وهذه المرة بادر التشيكيين بالتسجيل، لكن بعد ذلك قلبت النتيجة لصالح البرازيل في الشوط الثاني. لتصبح مواجهات نصف النهائي المرتقبة: إيطاليا البرازيل، هنغاريا السويد.
في 16 من يونيو على ملعب الفيلودروم تواجه إيطاليا والبرازيل في مباراة حضرها 33 ألف متفرج. تفاجأ الجميع بأن ليونيداس دا سيلفا غير موجود في قائمة فريقه، وذلك بسبب ما رآه مدرب المنتخب البرازيلي أديمار بأن يريح هدافه للمباراة النهائية، وبدا عليه الثقة المفرطة من تجاوز إيطاليا لتأتي الأمور عكسية وتكسب إيطاليا المباراة 2-1، ويدفع البرازيليين ثمن قرار مدربهم الأرعن وثقته المفرطة. وفي النصف النهائي الثاني في باريس وعلى ملعب حديقة الأمراء تواجه هنغاريا والسويد، ورغم تقدم السويديين من أول دقيقة إلا أن الشوط الأول انتهى هنغاريا ب3، ومع مرور الوقت أضحت السويد عاجزة عن مجاراة خصمها لتنتهي المباراة 5-1. وفي 19 من يونيو وفي مدينة بوردو وبعد فوات الأوان عاد ليونيداس للتشكيل في مباراة البرازيل ضد السويد، في مباراة انتهت لصالح البرازيل بنتيجة 4-2، سجل منها ليونيداس هدفين ليحرز لقب هداف البطولة ب7 أهداف. كان قائد المنتخب الهنغاري جورجي ساروسي لن يشارك في البطولة بسبب قضية أسندت إليه وهو المحامي، وكانت ستدر عليه أرباحا طائلة، إلى أن لاعبي المنتخب ومدربهم أصروا عليه بأن يذهب معهم إلى فرنسا لأهميته وهو القائد واللاعب الأفضل، ووافق ساروسي بل واعتزل مهنة المحاماة. أراد الاستعلام عن حياتهم الخاصة. إن كنت سأرسل إلى الملعب لاعبا تشاجر مع زوجته فأريد أن أعرف، فإن لم يكن جاهزا ذهنيا فلن أشركه. من لديه مشاكل عائلية فليخبرني. أريد قراءة رسائلكم كما في الحرب. على اللاعبين أن يوافقوا. وضع مجموعة موحدة بقوة وسادت الصداقة بين جميع اللاعبين. كان ثمة لاعبون لم يشاركوا أبدا بالمنتخب لأن بوتزو كان المسؤول. اقترفوا خطأ ما، أو ربما علم بوتزو أنهم سهروا مع امرأة. كنا كمثل السجناء. كانت تلك أياما جميلة. عانى المنتخب الإيطالي أثناء البطولة من المنفيين الإيطاليين والمعارضين للنظام الفاشي، وكانوا يهاجمون اللاعبين بالشتائم بل يشجعون ضد بلادهم بسبب عدائهم لنظام موسوليني. وفي 19 من يونيو على الملعب الأولمبي في باريس المعروف بكولومب جرت المباراة النهائية لكأس العالم 1938 بين إيطاليا المدافع عن لقبها وهنغاريا.
كان بعض الإيطاليين يبكون لأننا أحرزنا كأس العالم، بينما كانوا يشتموننا قبلا، حتى حين كنا نمشي في الشارع.